انا تعلمت في الدنيا ما لازم حتى حاجة تحبط من معنوياتي. خلاص، هذه حاجة عشنا بها 3 mois، ça fait. كل واحد ما يدي غير اللي كتبت. donc العيد ان شاء الله au contraire نفرحوا للناس اللي حوالينا. الا كاين بالك زوج عباد تحبط لهم moral، كاين زوج اللي شويه، حنا نسيو نرفدوا بعضنا ونعلموا بعضنا، نمدوا طاقة ايجابية لبعضنا اللي يقدر. oui، bien sûr، c'est normal، parce que شوفي، هاد الفترة راح تجوز وراح تولي لنا ذكرى، كيما بزاف عفايس جازوا علينا في بلادنا وفي حياتنا قعدوا لنا ذكرى، ان شاء الله تنذكر وما تنعاد. ان شاء الله.